140. رشاش بكيسيه، هذا بكيسيه، هذا 7.62. اشو هذا؟ شنو؟ صناديق؟ في طلقة هو. دقيقة. حكيمة كل المخزن ليه؟ فك فك على كل هالمخزن اللي خلي. اعطيه خلي. يلا جهز. على ابو يزن. المخزن يا اخي ضربته. شو طلعت لا هذا بكيسي، هذا هذا بكيسي متفجر. هذا 14 ونص، 12 ونص. ايه 12 ونص عندك. ليه كان مفتوح في واحد مفتوح. مين عنده مخزن كمان جبل؟ ما في غير الصواريخ.